عالسلامة ومرحبا بكم في قناتي أسرار سنة ما رضا الله إلا برضاء الوالدين، وإن شاء الله نكون عند حسن ورضا والدي وحسن متتبعين. اليوم إن شاء الله مش نحضر لكم حلوى، نعم حلوى. إن شاء الله الحلوى ذي تعجبكم. الحلوى ذي هي خصيصا أو خاصة لتخفيف آلام الحلق والسعال الكحة. كما تشوفوا في الصورة. الناس الكل نعرفوها تقريبا، معناتها عادة نشوها من الفارماسي أو من الصيدلية. انا اليوم ان شاء الله باش نحضرها لكم بطريقه سهله ومكونات مفيده جدا، معناتها تعاون في تخفيف الام الحلق والسعال الكحه. هنا انا بالطبيعه نحتفظ بها في علبه بالخطا او في حكه، وتكون حتى مرافقة لنا معناتها في خروجنا. ومش نختم ان شاء الله بالفيديو بفكره اخرى، فكره مش تعجبكم برشا برشا، ايش نجم نستعمل بها الحلوى هذه. تابعوني الى اخر الفيديو وان شاء الله تعجبكم الوصفه، واللي عجبته يحط لي جيم، واللي مشتركش في قناتي يشترك في قناتي بطبيعه الحال اذا عجبته. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. نحتاج للوصفه هذه او الحلوى هذه كسرونه او وعاء اللي مش نحضروا فيه الحلوى هذه. هنا ناخذوا كيس او فنجان من السكر، نصف الكيس ماء، نستعملوا نفس الميزان او المكيال، معناتها كي نستعملوا كيس او فنجان الحليب العادي نكملوا به معناتها كمية الماء، معناتها كيس سكر نصف كيس ماء نضيفوه مع السكر. بعد نضيفوا ملعقة كبيرة من العسل، بطبيعة عسل يكون صافي معناتها ماهوش مغشوش. ونعرفوا احنا العسل وقيمة العسل خاصة للسعال او الكحة او آلام الحلق مع توجيعة الجراجم. نضيفوها مع السكر والماء. بعد القرفة، ونعرفوا بالطبيعة منافعها للجسم للسعال، معناتها منافعها كبيرة برشا. هنا نصف ملعقة صغيرة من القرفة المرحية نضيفها على الخليط. ثم بعد نصف ملعقة من الزنجبيل او السكنجبيل نضيفه مع الخليط. هنا ملاحظة اذا ما عندناش الزنجبيل نحطه معناتها او وضع ملعقة صغيرة من القرفة، واذا العكس ما عندناش القرفة وعندنا الزنجبيل نجمو نكتفيه بمكون واحد. وفي الاخير 2 ملاعق كبار من عصير الليمون او عصير الحامض او عصير القارص. نخلط الخليط جيدا، ثم معناتها نحطه فوق الغاز او على نار تكون متوسطة، ونخلطه كما قلت لكم خلطا جيدا، ونخليه على النار متوسطة مدة 20 دقيقة. هنا وضعته على نار متوسطة، نخلطه هكا شوية خلطا جيدا، معناتها خلط بالكدا، ونخليه معناتها نكتفي بالخلط ونخليه 20 دقيقة على نار متوسطة، وبعد نرجع لكم ان شاء الله. هنا بعد ما تعديت 20 دقيقة على نار متوسطة، هذا لونه بالطبيعة السكر مش يولي غامق يغماق، والقرفة معناتها لون القرفة. هنا نخليه تقريبا 5 دقائق معناتها يهدأ او يرتاح شوية، وبعد نقول لكم معناتها المرحلة الجاية. مش نستعمل في المرحلة ذي ورق الطبخ او ورق الفرن، نجهزه هنا معناتها يرتاح هو 5 دقائق، وانا نحضر الورق الطبخ نتاعي انا، وبالطبيعة مش نوريكم كيفاش، مش تشوفوا معايا كيفاش مش يكون تحضير الحلوى هذه.
بعد ما برد خليط الحلوى، باش ناخذ هكا كمية بالملعقة او بالمغرفة بشوية، ونصب على ورق الفرن. ما تمشي نشكل الحلوى متاعي هنا، الشكل يكون عشوائيا مش مشكلة ومش مهم، معناتها المهم في الفائدة اللي تحصلوا عليها. بالطريقة هذه. هنا بعد ما نكمل نخليهم 20 دقيقة معناتها يباسوا او يجمدوا، نتحصلوا على معناتها حلوى. هنا كما تشوفوا تحصلت على كمية ما شاء الله. كما قلت لكم خليوها 20 دقيقة معناتها تيبس او تجمد، وبعد فما مرحلة اخرى تنقول لكم عليها ان شاء الله. نرجع لكم بعد 20 دقيقة. هنا بعد ما جمدوا ومش نعمل المرحلة الأخيرة. هنا عندي السكر البودر أو السكر الناعم، السكر الأرطب، باش نرشها على الحلوى. بالطريقة هذه. ثم مش نغربلهم باش ننقص منهم السكر البودر ونرجع لكم. هنا حطيتهم في الصفاية او غربال صغير. هنا مش ننفض السكر من على الحلوى. هنا دور السكر باش الحلوى ما تلصقش في بعضها. هنا مش ننفضها على الورق اللي استعملته. بعد ما غربلتهم نعمل بالطريقة هذه، ونتحصل على الحلوى متاعي اللي هي معناتها تساعد في كي تبدا عندنا مشكلة ألم الحلق أو الجراجم أو الكحة، السعال معناتها نقصد. بعد ما غربلت الحلوى متاعي من السكر الأرطب، نعمل الحركة هذه. كما تشوفوا تحصلت على حلوى روعة. هنا عندي ماء يغلي او ماء سخون برشا، كما عادة نحضروه التيزانة او للشاي للتاي. هنا مش ناخو حبتين او 3 او 4 حسب كمية الماء، ونضيفه هنا على الماء السخون ونخلطها بالملعقة. وبالطبيعة نتحصل على شاي منكه بالزنجبيل وفيه العسل وفيه المكونات اللي حضرت بها الحلوى هذه، ويجينا شاي ممتاز للانفلونزا للبرودة كما احنا نقولوا في تونس. حاجة روعة.